يبقى فيه 200 جنيه. بصوا بقى الحالات بتاعتنا النهارده. بصوا والله اكبر، برضو الله اكبر. انا مش عايزه اقول ان هم 14,000 بس عشان حرام، انا عملت اكتر من كده. احنا عندنا حالات في السوهاج والقاهره والعجمي وقلنا مصر، في حالات كتير يعني. فالحالات دي بتاخد عن طريق البوسطه 17 حاله. فالنهارده خدوا رزقهم ما شاء الله، برضو مبالغ كبيره وحلوه يعني. فانا عايزه هنا الفلوس عشان تبان. فخدوا مبالغ برضو، كل واحده خدت الشهريه بتاعتها، واخدوا ناس خدت الشهريه بس اكتفيت بيها بصراحه، والشهريه كويسه برضو. وناس خدت اللحمه، حق اللحم. تمام. المهم كان نفسي اذبح، انا بذبح كل سنه يعني.